Chocolat وال fromage. تضحكوا علي انا كي نقول لكم la chapelure, la crème fraîche، وحايرين فيا من نجيب الهضره، نجيبها من عندها. اليوم عندنا fromage camembert. قال لك يعيفوا الكومونبير، كاين شي ناس يعيفوا الكومونبير وتذوبها كيما هاك في النار. يا اخويا، لطيفة لطيفة لطيفه. بسم الله. دوك شحال الساعة تاع الصباح ولا ماشي شحال الساعه؟ الوحده بعد مليح. بيو ولا بيو، حلي فمك، حلي فمك، حلي فمك بنتي. كلي مطلوعة اوب ومشي ريوقك. صح بنتي، صح. وديرك الشيباني خلاطر والدي. حلي فمك بنتي، حلي، تعطيني شوية. واحد ما يقدرش يحبس.